صفقة تاريخية. أمريكا توافق على بيع أنظمة صواريخ هيمارس للمغرب. وافقت وزارة الخارجية الأمريكية على تزويد القوات المسلحة الملاكية بأنظمة صواريخ المدفعية عالية الحركة HIMARS والمعدات ذات الصلة بتكلفة تقدر ب 524.2 مليون دولار. وأصدرت وكالة التعاون الأمني الدفاعي الشهادة المطلوبة لإخطار الكونغرس الأمريكي بهذا البيع المحتمل اليوم الثلاثاء. وطلبت الحكومة المغربية شراء 18 قاذفة صواريخ M142 عالية الحركة HIMARS و40 وحدة من أنظمة الصواريخ التكتيكية للجيش M57 ATACMS و36 من أنظمة صاروخ الإطلاق المتعددة الموجهة M31A2 GMLRS أحادية و36 M30A2 موجهة و40 M28A2 منخفضة التكلفة منخفضة المدى حافظة صواريخ LCRRPR وأجهزة راديو ذات قدرة SINCGARS مماثلة. كما طلبت القوات المسلحة الملاكية 35 أنظمة لاسلكية طويلة المدى للمركبات مزودة بنظام تحديد المواقع العالمي GPS و24 راديو فردي ونظام مركبات طويل المدى مع نظام تحديد المواقع العالمي. وستدعم عملية البيع المقترحة السياسة الخارجية والأمن القومي للولايات المتحدة من خلال المساعدة في تحسين أمن حليف رئيسي من خارج الناتو ما زال يمثل قوة مهمة للاستقرار السياسي والتقدم الاقتصادي في إفريقيا. وستعمل الصفقة المقترحة على تحسين قدرة المغرب على التعامل مع التهديدات الحالية والمستقبلية والمساهمة في قدرة المملكة على اكتشاف التهديدات والسيطرة على حدودها، وبالتالي المساعدة في الحفاظ على الاستقرار والأمن الإقليميين. كما ستعمل الصفقة على تحسين قابلية التشغيل البيني للقوات المسلحة الملاكية FAR التي تتدرب بانتظام مع القوات الأمريكية، مع التركيز على مكافحة الإرهاب والمنظمات المتطرفة العنيفة VEO في منطقة المغرب العربي والساحل.